بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا دلوقتي في كما يقول الأستاذ الدكتور سيف فتاح في حرج، أنتظر الفرج، لأن البحث كبير والأستاذ كبير الدكتور رضوان السيد وهو معروف، ووضع العنوان الجديد للبحث ليس الحركات إنما الإصلاح الإسلامي المسار والصيرورة. والبحث وصل في وقت كان يصعب فيه التدرج، لكن إن شاء الله أحاول أن أنقل ما أراد أن يقول، أستعين بالله سبحانه وتعالى في ذلك، لأن لن أنقله بلفظه ولكن بمعناه، وما بين المعنى واللفظ قد أتيه. البحث هو شكلا في 16 فاصلة، لكن هي يمكن دمجها في 5 بما فيها فاصلة أولى خاتمة والفاصلة الأخيرة التمهيد. وبينها ثلاث فاصلات هي عرض تاريخي لمسار ما يراه الدكتور رضوان السيد الإصلاح الإسلامي. إن شاء الله أنا أكون قائما بدور النقل لا الوصف، لكن أحتاج في البداية إلى دقتين في مسألة الوصف. الوصف الأول هو هيكل البحث بهذا الشكل. نعم. لا إن شاء الله لن أصل إلى الوقت. الأمر الثاني هو الإطار النظري، وده وصف مش نقل، فهم على قول. إن الدكتور دخل إلى مسألة الإصلاح الإسلامي بإطار نظري قوام أن الإصلاح الإسلامي يقوم على مجموعة من الثنائيات، أو تشتبك معه مجموعة من الثنائيات، منها ثنائية مجال الإصلاح، اهتم بثنائية السياسي والديني، الإصلاح السياسي والإصلاح الديني، وثنائية الداخل والخارج كانت شديدة الحضور، ثنائية الثابت والمتغير خاصة أثناء مناقشاته الفرعية على الأفكار اللي هيعرضها من ذو الطهطاوي وحتى بن لادن ومجموعة أخرى من الثنائيات، مثلا زي ثنائية التقليد والتجديد، وثنائية السلم والعنف، وله ثنائية أيضا في الأسلوب، أنه أحيانا ما يكون أسلوبه أسلوبا خبريا فيخبر، ثم ينتقل بعد ذلك إلى المناقشة وإبداء الرأي. فهذه الثنائيات ربما لا تجعل البحث بالنسبة لي سهل النقل، إلا أن أنظر قليلا في الورقة التي كتبت منها بعض الإشارات. الفاصل أو الفقرة الأولى من هذا البحث وجملة أخيرة في الوصف، وهو تعتبر لا أعتبرها نقدا مبكرا، ولكن مسألة أن الدكتور كان أيضا متحركا بين مسألة وصف الماضي ومحاولة تفسير الحاضر. هذه الثنائية أيضا كانت حاضرة في هذا الإطار، وكل ذلك مستشف. البحث نفسه يشتمل كما قلنا على 5 فقرات. الفقرة الأولى هي التمهيد، وعنوان البحث الإصلاح الإسلامي المسار والصيرورة. والدكتور رضوان السيد يبدأ بالصيرورة، أي ما انتهى إليه حال الفكر بل الواقع الإسلامي، خاصة واقع الحركات والتنظيمات السياسية. فيقول إن في الفترة الأخيرة المشهد الإسلامي السياسي شهد 3 نماذج أساسية في علاقة التنظيمات والحركات والحركة الإسلامية بأنظمة الحكم أو ما سماه الدولة. وهذه النماذج ال3 هي الانفراد الإسلامي بالسلطة أحيانا، كما في الحالة الإيرانية والحالة السودانية، إجمالا يقول إنها لم تبدي تميزا ولم تظهر جديدا، اللهم إلا جديد الأعذار في عدم الإحداث طفرة كانت تؤمل، من الأعذار دي نتيجة المهاجمة على الإسلام أو إلى آخره. النمط الثاني أو النموذج الثاني للعلاقة بين الإسلاميين والدولة كان نموذج المشاركة، إما الصريحة أو عن مواربة، في الأردن والكويت ومصر أحيانا عن مواربة، والمغرب وإلى ذلك. ويرى أن هذه المشاركة أيضا لم يبدي فيها الإسلاميون تميزا لاتسامهم بعدم المبادرة وعدم طرح طروحات جديدة، ومن ثم فكان شغلهم أغلبه خطابي في هذه المسألة. الأمر الثالث والسائد وهو القطيعة والصدام مع أنظمة الحكم، ودي حاول أنه يفسرها بتفسيرات مزدوجة ما بين فكر ما يسميه الإحيائية الصاعدة
وطريقة تفكير النظم السياسية التي أدت إلى عنف وعنف متبادل. كل هؤلاء الإسلاميين بفرقهم الذي يجعل دكتور رضوان يهتم بهم أنهم يضعون أنفسهم تحت عنوان الإصلاح الإسلامي والخيار الإصلاحي من الرؤية الإسلامية، وينتقل بهم إلى الحالة الراهنة مباشرة وهي ما بعد 11 من سبتمبر في وجهات نظري، ويقول إن الأثر الأساسي لل11 من سبتمبر أنه حول هذه العلاقة الداخلية إلى مشكلة عالمية، وصار الإسلام موضوعا للسياسات والنقاشات الدولية، وصار الجميع يتكلم عن التغيير في الإسلام والإسلاميين، ومن ثم وضع عنوان فرعي للمسألة وهو الصراع على الإسلام، وده عنوان لكتاب مشهور ليه. وقال إن هذا الصراع بتفسيراته الجزئية الآن لأن في نظريتين للجهاد أو للصراع في العالم. نظرية تبنتها إدارة بوش ومن ورائها الإنجيليون، وهي تتكلم عن التغيير العالمي بما يحقق الأمن والمصالح الأمريكية وبأي وسيلة ولو كان إعادة الاستعمار بالقوى المسلحة. مقابلها استراتيجية أو أيديولوجيا أخرى تتعلق بالجهاد ضد الكفر العالمي اللي بيحملها من يسميهم بالإحيائيين الثوريين. الخلاصة أن صار الإسلام كما قلنا مشكلة عالمية، وهذه هي خلاصة المشهد الراهن. ومن ذلك برزت مقولة تفسر يعني كما قلنا هذه المسألة بالصراع على الإسلام، لكنه يقول إن الصراع على الإسلام يعود ويتجدد داخل هذه الأمة بين 3 تيارات أساسية، ما يسميه بالإسلام التقليدي، وما يسميه إسلام المذاهب والجامعات التقليدية كالأزهر والزيتون والقرامين وغيرها، والإسلام المتطرف والإسلام المعتدل المتنوع. وإن الأزمة اشتدت أكثر بعد 11 من سبتمبر بالتحول من ضمن نظرية الصراع على الإسلام إلى فكر مطالبات الإسلاميين الذين يسمون بالاعتدال والتنور بمجموعة من المطالب الهدف منها حصر الإسلام الآخر الذي يسميه أو يصفه بالتطرف، منها ضرورة إقرار الرؤى الاجتماعية المتعلقة بالمرأة، وإقرار مبدأ المواطنية يعني إلغاء مفهوم الذمة، إدانة الحدود والمستشنعات الإسلامية، فتح المجال أمام أصحاب الرؤى وبالأخص يذكر أركون ويعني يتحفظ على هذا الاختيار، وتغيير برامج المعاهد والجامعات الدينية الذي يعتبره قمة الصراع على تغيير الإسلام. ويرى أن التيار المعتدل أو المتنور تضارب مع نفسه ما بين مسألة الخصوصية والاستقلال والتجاوب مع أفكار هو كان يؤمن بها قبل أن تطالب بها الولايات المتحدة الأمريكية ومن معها، بينما كان التيار الآخر صريحا متسقا مع نفسه ذا خطاب مصمت عدائي اللي هو ما يسميه بتيار الثوريين. وفي غضون ذلك يطالبنا باعترافين أساسيين: الاعتراف بحق الولايات المتحدة الأمريكية في أن يعني تحترس من هذا الفكر وأن تؤمن نفسها من آثاره، والأمر الثاني الاعتراف بأن هناك مشكلة يمثلها هذا العنف لنا في الداخل وفي علاقتنا من العالم، وأننا ينبغي أن نتعامل معه تعاملا جديا. بعد ذلك ينتقل إلى الفصل الثاني: أين جذور هذه المسألة؟ هل كانت هناك سوابق لمحاولة إصلاح الواقع الإسلامي أو حتى الرؤية الإسلامية التي ترى هذا الواقع؟ فيقول إن هذه المسيرة لها ما يقرب من القرنين. والفواصل الثلاثة التي يقدمها في ذلك هي الطهطاوي التونسي خير الدين التونسي الحالة الهندية، هذه فاصلة أولى تستغرق بحر القرن التاسع عشر، ثم منعطف نهاية القرن وبداية القرن العشرين الأفغاني عبده رشيد رضا، لكي تكون الخاتمة في الثلاثينيات حيث يقول انتهى فكر محمد عبده وصعدت التنظيميات والإحيائية الجديدة بأفكار صارت يعني أو راحت تتصاعد شيئا فشيئا على يد سيد قطب في حاكميته، ثم الحقن السلفي بمسائل الاعتقاد في الكفر والإيمان والجهاد حتى صارت إلى الحالة الراهنة، فيعود في النهاية ليغلق الدائرة ويتكلم عن الحالة الراهنة تفسيرا ومحاولة لإيجاد الحلول والإصلاحات. الدكتور بسرعة أو الدكتور رضوان السيد في كلامه عن الطهطاوي يرى أنه كان مصلحا لا سياسيا ولا مدنيا بالمعنى ولا دينيا بالمعنى المتعارف عليه، بقدر ما يمكن أن يقول إصلاح مدني. فهو لم يخاطب الدولة خطابا مباشرا بالإصلاح، ولم يخاطب التقليديين من الأزهريين بخطابا مباشرا بالإصلاح، بقدر ما اعتنى بإصلاح التنظيمات. 5 أشياء يقول إنه كان يركز عليها: الزراعة والصناعة والتجارة، ومفهوم التنظيمات الخاصة والعامة. التنظيمات الخاصة أي الشركات والاستثمار، والعامة أي العمل الخيري. وأنه كتب في ذلك، وحتى لما نقل الشرطة أو
الدستور الفرنسي كان أيضا يركز على أبعاده الاجتماعية والفكرية أكثر مما يركز على إصلاح للنظام الحاكم نظرا لعلاقته مع محمد علي وهكذا. أما ومن ثم لم يكن عنده مفهوم الإصلاح الديني واضحا. أما الخير الدين التونسي وهو لم يكن فقيها مثل الطقطاوي، لكنه لمس مسألة الإصلاح الديني بجوار الإصلاح السياسي في كتابه اللي هو أقوى من المسائل. لأنه في هذا الكتاب نظر إلى الواقع الأوروبي وأراد أن يستعير ويستفيد منه، لكنه كان عنده في ذهنه كما يقول الدكتور رضوان أو كما أفهم منه مسألة المشروعية الدينية، ومن ثم راح إلى أستاذه الشيخ محمد بيرم الخامس يستفيد منه طروحة المقاصد والمصالح العامة في تحريك مسألة الفقه، فدعا إلى تحريك الفقه السياسي والفقه الإسلامي الإصلاح العام بأنه يتكلم عن مسألة المصالح والمصالح العامة بالأخص وكيف أنها توسع على السياسي. وهذا كان ذا بعدين واضحين. البعد الأول أنه يؤدي إلى توسعة على السياسي ويؤدي إلى توسعة العقل الفقهي الموجود في هذا الوقت. هذا بالنسبة لخير الدين التونسي اللي هو وصل إلى مرتبة رئيس الوزراء في الدولة العثمانية. يقول إنه بالتوازي معها كانت هناك يعني أزمة أخرى ومختلفة تصل إلى أحوال الجماهير في الهند، لأن الهند طالبت بتغيير أو بتجديد في مسألة توصيف الحال للمسلمين الذين يعيشون في وسط الهندوس، فأيضا طالبت بتغيير في الأفكار الدينية، هل نحن في دار إسلام أم في دار شرك، هل نحن الهجرة والجهاد، وطرحت هذه المسائل. وقال إنه غلب في النصف الأول من القرن التاسع عشر مسألة الهجرة والجهاد التي أدت إلى ملحمة 1857 المعروفة في الهند، والتي تفسر الظهور من بعد السير أحمد خان أو السيد أحمد خان الذي أخذ الاتجاه المعاكس والذي دعا إلى اعتبار الهند دار إسلام وإلى اعتبار أن المهادنة في ظل فقه الاستضعاف هي الأولى وأن الاستفادة من الغرب إلى آخر الأفكار المعروفة عن السيد أحمد خان. والذي أفهمه من ذلك أن الدكتور يقول إن السياقات كانت لها دور مهم في إنتاج الأفكار في هذا الوقت، لكن كل ذلك كان يبدو رغم وجود الاستعمار ورغم كذا إلا أنه كان يعني إرهاصات أكثر منه حركة فعالة على مستوى الأمة، إلى أن يأتي الأفغاني الذي سماه بالثائر أو وصفه بالثائر، وتلميذه محمد عبده الذي سماه وصفه بالإصلاحي الكبير وأس الإصلاح والفكر الإصلاحي، ثم رشيد رضا. في حلقات أيضا يدل الاختلافات التي بينها على تأثير السياقات في الناس. فالأفغاني ليس مصلحا دينيا وإن كانت له أفكار في المسائل المتعلقة بعلم الكلام والاعتقاد والفلسفة وحتى في التجديد الفقهي، لكنه بالأساس كان مصلحا سياسيا وبأسلوب الثورة، وأنه كانت عنايته الأساسية بمسألة توحيد الأمة ونبذ فرقتها ومسألة مقاومة الأمرين الاستعمار والاستبداد. ولكنه كما يصفه لم يكن صبورا ولم يعني يستقر في مكان يقيم فيه حركة يمكن أن تحرك ذلك، على عكس تلميذه محمد عبده خاصة في المرحلة الثانية التي عاد منها غير موافق للأفغاني ويركز على الإصلاح التربوي والإصلاح الاجتماعي بل ويستهجن الإصلاح السياسي في ظل الأوضاع الراهنة. وأن علة محمد علي كما يفسر الدكتور محمد عبده كما يفسر الدكتور رضوان السيد في ذلك أنه كان يتحرك في إطار الممكن والمسيطر عليه، وأنه في ذلك تحرك بقوة إلى الإصلاح الديني، وأنه هو يتحرك إلى الإصلاح الديني دخل عليه متغير آخر هو أثر الفكر الغربي وكيف نتعامل معه خاصة بعد ما كان يظهر في هذه الفترة من نتائج الأبحاث والعلوم الفيزيقية والبيولوجية في الغرب. فصار يتكلم عن مسألة أن القوانين التي يتكلمون عنها في هذه العلوم يمكن أن تقابلها بالسنن ومفهوم السنن الكونية والتاريخية والاجتماعية، وأنه دخل في مثل هذه المراوحات. وأن مشكلة محمد عبده الأساسية كانت في السياق الاستعماري الذي لم يعريه اهتماما كبيرا، ومن ثم يعني حنق عليه بعض الوطنيين من أمثال مصطفى كامل وأحيانا الدولة العالية، ونقل عن الدكتور عن السلطان عبد الحميد رأيه في محمد عبده بهذا المعنى. لكن يقول إن أهم ما في محمد عبده هو اجتماعيته، بمعنى أنه كان يلتف حوله مجموعات من الشباب في ذوي اهتمامات مختلفة، فخرج منهم من يتكلم في المسألة الاجتماعية مثل قاسم أمين، وخرج منهم من يتكلم في المسألة السياسية والوطنية مثل سعد زغلول، وخرج منهم من يتكلم في التجديد الديني وخاصة تلميذه الأشهر وهو محمد رشيد رضا.
ويتكلم عن رشيد رضا أيضا مثلما تكلم عن محمد عبده أيضا بمرحلتين، كما أن محمد عبده له مرحلة الأفغاني ومرحلة استقلال يعني الأفغاني، كذلك رشيد رضا له مرحلة محمد عبده ومرحلة استقلال محمد عبده التي حقنت بأفكار تتعلق بالسلفية والاهتمام بمسألة الخلافة وعودتها والعودة إلى المحافظية شيئا ما، خاصة في مسألة مثل مسألة المرأة. إذن الفكر الإسلامي في حالة فوارة موارة، ذهاب وإياب، تؤثر فيه السياقات، تؤثر فيه الأفكار، تؤثر فيه التجديدات التي قامها سابقون، بحيث أن الرجل مثل رشيد رضا كان يرى في محض محمد عبده شيئا، ثم لما غادر محمد عبده وحرر فكره إلى أشياء أخرى ربما رأى شيئا آخر، لكن يقول إنه بموت محمد عبده أو بالثلاثينيات مات محمد عبده. طبعا هذا يعني قول كبير، لكن هو يقول مات محمد عبده فعليا في الثلاثينيات حينما بدأت تظهر الإحيائية الإسلامية، ودي على صورتين أساسيتين أو باستراتيجيتين أساسيتين. الاستراتيجية الأولى هي استراتيجية التنظيمات والحركات التي ترفع راية الحل الإسلامي الشامل خاصة بعد سقوط الخلافة. والأمر الثاني هو الإنتاج الفكري الغزير الذي كان يحمل أو يتوجه إلى اتجاهات متعددة، أولها اتجاه النقد ثم نقد الرؤى الغربية، سواء الاستشراق أو التبشير أو الرؤى الاستعمارية أو حتى الرؤى المتعلقة بالعلوم الاجتماعية والإنسانية والتاريخ وغيره. والأمر الثاني أن هذا الإنتاج الفكري الغزير لم يكتفي بالهدم أو بالنقد للغربي، إنما بدأ يتكلم عن بناء رؤى إسلامية، وصار عنيفا خاصة مع ظهور موجة التغريب ومع عدم تفاهم المجتمع من جهة والسلطات الاستعمارية وغير والوطنية من جهة لرغبات المعتدلين مثل أمثال محمد عبده ومن كانوا حوله. فعدم التفاهم هذا ألقى الكرة في ملعب الذين يؤمنون بالصدام، ومن ثم كان الفكر نفسه صداميا. فالحل الإسلامي الشامل حين بدأ يظهر في الأربعينيات والخمسينيات بدأ يظهر بصورة تتدرج نحو العنف المعنوي أكثر من العنف المادي. ويقول إن فترة الستينيات هي كانت أقسى الفترات على هذه الإحيائية الإسلامية نتيجة الصدمات التي كانت يعني أشهرها صدمات مع نظام الرئيس عبد الناصر، لكنها أيضا توسعت في العالم العربي والإسلامي عامة. السبعينيات والستينيات عنده هي الفترة التي تأصلت فيها الإحيائية الإسلامية وسادت. هي كانت ترتفع ونجمها يصعد عبر الفترات الماضية، لكنها في السبعينات والستينات أرجأت الفكرة الإصلاحية الذي بدأ يعني مترددا ما بين موافقة الغرب في أشياء ومنازعته في أشياء، بينما الغرب يزداد تغولا. لكن بهذا طبعا يعني ينهي الفواصل الثلاثة، يعود مرة أخرى كما قلنا إلى المرحلة الراهنة التي استطاع فيها كما يقول قلة من أو شعبة كما عبر من هذه الأصولية الإحيائية الثورية أن تفجر العالم. وبعد أن فجرت العالم صنعت واقعا جديدا هي في جهة والغرب ومن والاه في جهة، وهذا أحدث يعني تغييرات أو يعني نقول عليها حالة فوارة في الفكر الإسلامي، أنه يريد أن يجيب عن أسئلة أجاب عنها من قبل لكن في سياق شديد الاختناق. لا يزال في هذا السياق كما يصفه في 4 أشياء سريعة كده. يقول هذا السياق يشتمل على مأزق فكري وثقافي يؤدي إلى تعمق فكر الهوية، تراجع الأطروحات الإصلاحية والمنفتحة، انسداد سياسي قاتل، هجمة أمريكية شرسة، تطرف متنام ومغامر، وحيرة الجماهير وانكماشها. ليصور هذا المشهد العام وأن الفكر الإسلامي سواء كان يتكلم عن إصلاح سياسي أو ديني في هذه المسألة يعيش مأزقا حقيقيا. هناك بعض المنثورات في المسألة، وهو جدل العلاقة بين الإصلاح السياسي والإصلاح الديني أيهما أولا، وهو يرى أن الإصلاح السياسي عملية قادرة على أو يعني قميلة بأن تكون ناجزة وسهلة وآلياتها ومعطياتها معروفة، أما الإصلاح الديني وتغيير الرؤى بالنسبة للأصول والفروع هذا أمر يحتاج إلى يعني امتداد زمني طويل، ويحتاج إلى فالربط بينهما ذريعة المستبدين أو الذين لا يريدون إصلاحا. الأمر الثاني هو أثر هذا التطور الفكري الإسلامي على مسألة الديمقراطية، وهو يراه أنه كان أثرا سلبيا لأن الجميع بما فيهم الجماهير والحكام والحركات الإسلامية تتكلم عن الديمقراطية لكنها لا تحرص عليها. ويضرب عليها أمثلة يعني من الأمثلة اللي ضربها ناقلا عن جهاد الزين، إن مثلا مسألة السعدين، سعد الدين إبراهيم أو سعد الدين إبراهيم وصنع الله إبراهيم الإبراهيمي، إن صنع الله إبراهيم صفقت له الجماهير
لكن سعد الدين إبراهيم لم يصفق له أحد، لأن قضية صنع الله إبراهيم كما وصفها حين رفض الجائزة المشهورة إنه كان يتكلم من حس وطني. فكانت قضيته الوطنية وإصلاح الوطن والفساد اللي فيه وإصلاح العلاقات العربية الآخر كما برر رده للجائزة. أما سعد الدين إبراهيم فحين سجن وحين اضطهد وحين طرد، طبعا من وجهة نظر الدكتور رضوان السيد أو من ينقل عنه، لم يأبه به أحد ولم يبكي عليه أحد، لأن قضيته هي الديمقراطية. فالديمقراطية لا باكي عليها وإن تعالت حولها الأصوات. هذا يعني مجمل البحث، وأرجو أن أكون يعني أصدت فكرة معينة عنه، وأنا على يقين أنني لم يعني أعرضه عرضا حسنا مستوفيا. شكرا لكم.